ألف ألف مبروك. سعادتي لا توصف خلال أيام معدودة. اسمعوا، خلال أيام معدودة، 3 أيام أو 4 أيام تخطينا ال700,000، حنقرب للمليون، وطلعنا من أكثر 10 كليبات ترندي على اليوتيوب، وحناخد الشهادة ال100,000. يعني اليوم انت عم بتقول لكل واحد شكك بجماهيريتك او بالنسبة الاستماع في فيكس اكاونتس هو صح. ما في شيء. ما في شيء، وبالعكس بدي اقول لهم نصيحه لهم: ما تحضروا مسلسل، ما تحضروا فيلم، ما تحضروا اخبار، ما تحضروا غير حلمكم، ارقدوا ورا حلمكم. اللي بيرقد ورا حلمه بيكون مآمن بحاله وواثق بموهبته، حيوصل اي مهنه كان. اليوم سعادتي عن جد عن جد عن جد عن جد نجاح وقع لا توصف. اغنيه عراقيه حبها الكبير وصغير بلبنان، بالعراق وبلبنان وبالعالم العربي كمان. اليوم انت نبضك كتير قوي، قديش انت اليوم مبسوط انه حطيت لهم لكلهم نقطة ورجعتهم على السطر وجو راعد فنان غصب عن الكل؟ أنا هيدا الموضوع ما كتير بيهمني إنه هن يآمنوا ولا ما يآمنوا، قد ما بيهمني الناس اللي تبعتني واللي آمنت فيي، لأنه حيجي وقت كل اللي انتقدوني حيرجعوا يوقفوا معي، لأنه أنا عن جد إنسان وفنان حقيقي. أنا بشتغل على حالي، بعزف بيانو، بعزف عود، بروح بمرن صوتي، بكل حفلاتي. ما في يعني قولي أنت مثلا عرس، قالوا لك مين جايبه مثلا، بتقولي لها جرعت، جرعت، اكيد العرس حيكون كله رقص وفرحه وفرحه، بس تقولي اسم جرعت لوحده هو الفرح عم ينخلق. والحمد لله كل شيء بروح بغني بالخليج، بلبنان، بالعالم، وين ما بروح بغني، طاقه الفرح اللي بقدم لهم اياها للناس بضلوا ايام وايام يحكوا فيها. اليوم يعني بلش الحظ يضحك لك. الحمد لله، هيدي السنه سنه حلوه، رضا امي ومن ثم رضا المتابعين. ما بخبرك يعني طاير، انا كان عندي حلم انه توصل التشانل لل100,000، لكن لما بعثوا لي اليوتيوب كان سعادتي لا توصف. يعني هلا اكيد العداوه بدها تزيد بينك وبين عدد كثير من الاشخاص ليه؟ على الساحه الفنيه، ليه؟ لانه شفناك نزلت قبل هيدا الايفنت بفتره كثير صغيره عم تشكر الاستاذ سالم الهندي على التعاون الاول لك مع روتانا، وبنعرف شاشه روتانا قديشها مهمه، ومش كل فنان بيوصل على شاشه روتانا وبينعرض العمل تبعه. شو قصدك توصلي؟ مثل ما شفتي بالفيديو استاذ سالم الهندي قال لي انت ظاهره، وقلت له انا لي الشرف انه نتعاون بغنية وقع وقع، اول تعاون بيني وبين روتانا، وفعلا هذا اللي صار، والاغنيه انحطت مثل ما بتنحط لاي نجم، عمرو دياب، اي نجم صف اول او اي نجم عندهم. يعني انت اليوم بتقول له للنجم عمرو دياب او للنجمه نجوى كرم او كلهم زملاء، لانه انت كمان صرت تتعاون؟ كل عمرهم زملاء وكل عمري فنان. ليه شو الفرق؟ ليكي حقلك شغله، اذا فكرك في شيء بيستفزني ابدا، او في شيء خليني احكي على حدا، ما بحكي على حدا. انا لا بقرب على ملعب حدا ولا حدا بيقرب على ملعبي. انا عندي هويتي وشخصيتي الخاصه فيي، هي اولا. اثنين، انا لما قلت انه مثل عمرو دياب او النجوم الاول، انا قصدي لما الغنيه انعرضت 12 مره بالنهار، مثل لما تنعرض اي غنيه لاي نجم. قديشك مدعوم يا جو؟ وهي ماني مدعوم، هيدي ثقه استاذ سالم الهندي فيي، واللي انا بشكره عليها واللي شكرته فيها. هلا بعدين شو بيصير؟ هلا انا مضيت مع ميوزك از ماي لايف، بس بعدين شو بيصير؟ بيرجع يصير تعاون، اللي بيكون إلي الشرف. ما بيصير تعاون، ما حانسى فضل الله ومن ثم فضل روتانا والاستاذ سالم الهندي بنجاح غنية وقع وقع وقع. بس يا جو اجمالا الجنس اللطيف دائما موجود بالفيديو كليب، لانه بيزيد نسبه المشاهده، وخصوصا نعم. اذا كانوا لابسين اشياء هيك سكسي. نعم. بس انت شفناك صار في مشاركه للبقر. نعم. وللقطيع الغنم. نعم. يعني الحيوانات. يا انجلي، وين انجلي؟ هي المخرجه، هي قالت لي اذا انا نحط بنت تنصير مثل بقيه الكليبات. اثنين، عم تحكي انه مع البقر والغنم، بهولندا ما في اكبر مزارع، بسويسرا ما في اكبر مزارع للبقر، يعني المزارع منه انسان ما له حق يحلم ويغني ويرقص. هي فكره الكليب مزارع حابب يحلم ويلبس فاشن ويجن، ولكن هو كل شوي بيرجع لحياته الحقيقيه، وبيرجع لعمله، بيشد البقر وبيطعم البقر وبيروح. في صوره انتشرت لإلك قاعد عم تحلب البقره، بقرة دنماركية مبينة سوداء وبيضاء، مش دنماركية بتكون؟ كل هذا البقر كان من هون من عنا من لبنان، من البقاع، يعني طلعنا على البقاع في مزارع كثير مهمة بتجيب جميع أنواع البقر،
ما تستقلي بلبنان ابدا. لا انا ما عم بستقل، عم بقول انه في صور انتشرت لك عم تحلو بالبقره. هلا هن ركبوها ونزلوا، ايه بحلو بالبقره، وين المشكل؟ هلا جو بس بدي اقول لك يعني شفنا كمان دلعك وغنجك بينوا بهيدا الفيديو كليب. ولا رقصك دلع، هيدا اسمه حالة فرح. يعني أنا في حدا بيرقص هيك، أنا عم برقص وقع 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 قلبي. شفتي هول الصبايا والصغار والشباب اللي فاتوا، الفانز اللي عمرهم 13 17 سنة كلهم عم يرقصوا. خدي الاشياء بالفرح، كل انسان بيعبر عن الفرح بطريقته. في ناس لما تفرح ها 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 ها، لا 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 ما بصدق شو عم بتضحك. وفي ناس تعمل لك هيك في ناس لما تبكي بتعمل هيك، وفي ناس بتبكي. حضر حالك لدراما هيئتك لمشاركة. قصدي الحالات، الفرح ولا الزعل، كل انسان بيقدمها بطريقته. انا قدمتها بطريقه مهضومه، ايه وقع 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 قلبي وقع وقع فتح صدري ونزل. بس انت كمان جربت تبين قديش انت جسمك سامبا، لانه كنا شايفينك لابس الدشداش البيضاء مبين جسمك سامبا. الحمد لله، لانه كل يوم برقص اول شيء ساعتين، بين الساعتين لثلاثه، كل يوم بعمل سبور ساعه وربع او ساعه ونص. خبرنا هيدي الموضه اللي لبسها الجنازير اللي كثير اللي برقبتك، قديش هون تقال وكثير غريب. كله في سبيل الفن والمتابعين والمشجعين. هون 100,000 100,000 عقبال المليون. على المليون حاعمل حفله وارقص بالطريق. يا الله يا جو، اليوم انت بتحس حالك يعني وصلت خلص؟ مش موضوع وصلت، نجاح اغنيتي وقع وقع اعطاني كثير ثقه بنفسي زياده، اعطاني محبه الناس، اعطاني انه ما توقف عن حلمك، ما توقف لحظه عن حلمك. جو اليوم انت شو بتقول للاشخاص اللي دائما كانوا بس يقولوا جو رعد الفنان يقولوا له لا هيدا مش فنان؟ ما بقول لهم شيء، بقول لهم الله يسامحكم، واذا احتجتوني باي مناسبه من عيوني تكرم عينكم. بس شو بتروح بتغني عنه؟ بس بيدفعوا. ليك بس سؤال، ما عم نشوفك اليوم هالقد انت عم بتشن هجوم على السوشيال ميديا، هلا جو رعد الفنان صار اخذ مركز وخلص؟ لا ايش حق لك شغله، يعني هلا انا ما عم شبه حالي، اكيد ما مني مطرب ولا فنان صف اول ان شاء الله. يعني عمرو دياب لما طلع كانوا مسمينه ظاهره. هلا اليوم جو رعد ظاهره. اليسا مطربة الشراشف 4 5 سنين. كارول سميحة انت بتمثلي ما لازم تغني، شو خصك يعني بالبداية بيصير وبعدين الامور بتبين حقيقتها.